واش الخوت كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد وفيديو كون مختلف شوية على كاع الفيديوهات. كما قلت لكم اخوتي، جينا لهذا المكان، هذا مكان اللي هو غريب جدا، وغندير واحد ال vlog اللي غيكون spécial، اللي جايين غير بالرجل بعدا، جايين غير بالرجل، ما جبنا معنا لا طوموبيل لا والو، جينا غير بالرجل. نخلقوا شوية اللي نحركوا شوية الرجلين، نحركوا شوية le corps ديالنا. كما قلت لكم الدراري، غنطلعوا لذاك الجبل، راهوك شتوه، ما عرفت تقريبا شحال غادي يستغرق لينا ديال الوقت. يقولوا هذا بالشلحه، هذا كيقولوا ليه اكا، هذا كيقولوا ليه الدراري اكا، كيصاوب من ال pneu ديال الطوموبيل. شتو كيديروا ليه؟ كيصرعوه، كنقولوا ليه بالشلحه اكا. هما جوج، واحد هنا واحد كيكون في التحت. الطريقة واعرة داروا ليها. اللي عنده شي خبره على هذا الحجر هذا كيكون بيض، شتوه كيكون mélangé مع هذا الحجر الكحل، على ما اظن كيكونوا الاحجار الكريمة. شتوه كيكونوا هما الاحجار الكريمة كما كيقولوا اليوم، ولكن داكشي هضره، ما كاين لا حجر كريمة لا حجر ديال الكريمة. حيد على هادشي. تخيلوش معايا باش طالع دابا انا لهاد الجبل هذا. الا وريتكم باش طالع غتضحكوا عليا. شوفوا معنا الصندله، والله الا الصندله بالله، الصندله والسروال كحل والتريكو كحل مع السخونيه، تريكو كحل كتعطيك السخونيه. واحد ال terrain فيهم كده ديالها على جبل هذيك البيطر. ها واحد ال terrain شفتوه كيلعبوا فيه الدراري. والله عرفتي تشم هاد الهوا هذا، احسن حاجة هي تجي لشي منطقة ما فيها بنادم ما فيش الحس ديال بنادم، ما كاينش، انت بوحدك اللي كاين في الطبيعة هادي. واحد اللعيبة، شوفوا شنو هي هادي. اي حاجة بانت لي نقدر نشاركوها معكم. هادي وقيله الريحة سبيد، الريحة ديال الطوموبيل. شفتوا اخوان؟ غادي نرسموا واحد السمية ديالنا هنا، نرسموا السمية ديال القناة ديالنا هنا، باش اللي بانت ليه هنا يدخل اشتراك. هاي كيفاش كتكتب؟ ا ب د ال و اش ا دي. كيفاش كتكتب ال O E X A. دخلوا ديروا اشتراك للقناة تشجيعا لنا لنستمر في نشر الفيديوهات. طريق طويلة قليل اللي غيكملها معاك. هادشي ديما كيبان ليا ما عرفت شنو هو هادي. شتا سبيل 18، شتا هاد اللعبة ما شنو هي؟ الماحية. باقي لينا والو الدراري، قربنا نوصل للجبل. هانا الاخوان ما باقي لينا والو، باقي لينا واحد شوية. عييت، عييت ديال بصح، لكن شوف ما غاديش نحبسو، غادي نكملو باش نطلعو، باش نوصلو للقمه، قمة جبلية. هادي راه ماشي اعلى قمة جبلية، كاين واحد اعلى قمة جبلية كاينه في ايت بهانيت. كاين في النواحي نيت. اذا نضيف شي نهار نمشيو ليها. هادي حنا كنتيستيو دابا، فهمتي ال plan. دابا كنجربو نطلعو لهاد القمه، واخا ماشي هي قمه. شوف شوف، نوريكم شوف كيبان هنا. واه، شفت بها كيفاش دايره، تبان كبيره. شفتها واحد الدوار هنا، سير. واه يا سلام. انا الدراري، ها هذا هو الدغموس. شوف هذه مزيانه، احسن علاج للسرطان. شحال من مرض معي، احسن علاج لاي مرض الاخوان. شوف كيعالجوا به السرطان. واعر هذا، الله ينجينا وينجيكم الاخوان. عندك شتوكا ايت بها الاخوان، معروفة بالدغموس ومعروفة باركان. بعض المناطق كيكونوا معروفين باللوز. انا الاخوان ما بقى لينا عاوتاني والو، ما بقى لينا والو. شوفي كنت، شوف كنت لهيه، شفتيه. خصك ديرها شي خطوة، الخطوة الاولى تقدر تزيد بيك لقدام، اما خطوة للوراء ما يمكنش تزيد بيك لقدام. يعني خصك تشوف قدامك، خصك تشوف الحلم ديالك. الحلم ديالك شنو هو؟ طلع للقمه. دابا انا راني قربت، شفتوه، ما بقى ليا والو، جوج خطوات انا نطلع. يعني ما استسلمتش، استسلام ما كاينش، عمرو غادي يكون هذا الاستسلام هذا اللي غادي يقدر يحبس الانسان انه ما غاديش يوصل للحلم ديالو. يعني خصك تقاتل. يعني الانسان راه تخلق، كيفاش تخلق الانسان؟ تخلق انه خصو يتعب، خصو يشقى. الا ما شقيتيش ما غاديش تقدر توصل داكشي اللي بغيتي. واحد ال message الاخوان خفيف ظريف، و let's go نكملوا. اكدت واحد الدراسة الاخوان بلي الانسان خصو الجسم ديالو خصو يوميا خصو يتحرك. le corps ديال الانسان خصو يتحرك ديما، يوميا خصو يحس بالتعب باش انه يرتاح. الا ما تعبتيش يقدر يجيك اكتئاب. دابا الاخوان وصلت لواحد البلاصة اللي هي صعيبه، تنقاد هاد المخفض هذا، فهمتوني، خصني نريقلها مزيان، نديرها بحال هكا باش نتحكم فيها، فهمتي، باش نتحكم في هاد الطلعة هادي نقدر نطلع فيها. شوف واخا كتبان لكم هكا راه صعيبة، راه دايرة ها دايرة بحال الحيط، هادي صعيبة ديال بصح. بسم الله. راني قربت الاخوان، شوف طيح هنا ما يجمعوكش كاع الطريقة اللي درتها، عرفتو طيح هنا ما غاديش يجمعوك. بسم الله، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. شوف كنتمشى، شوف شفتوا الاخوان، واحد دخلت خايبة هاد البلاصة هادي، كبي حتى خايبة، ما عنديش فين نتشد، ما عنديش غير يوك على بنت. اخيرا اخوت وصلنا للقمه جبلية اللي هي هادي. انا شوفوا كي كتبان لكم دابا، شفتوها؟ يا سلام، اول مرة نشوف ايتبها من الفوق كيفاش كتكون. شوف واحد المنظر ناضي، شفتوها؟ شوف شحال ديال الطريق درت، والحمد لله طلعنا. راه قربت تقطع ليا، والله الا بقى ليا والو تقطع. شفتوها؟ بقى ليا باش تقطع. انا كنرتاح فيها، كنجي ليها وكنرتاح فيها، حيت فيها واحد الجو زوين. هاد الطريق هادي كتدي direct لتافراوت ايداكونيديف. المهم كدوز على ايداكونيديف. شي نهار نديروها بال trajet، نديروها بالرجل بدون، ولا نديرو auto-stop. نقدروا. نقدر كاع نديرو auto-stop الدراري. واحد الحفرة الاخوان، شفتوها؟ واحد الحفرة كاينه هنا، هذه كيديروها الحلوف باش تجيو ديروا هاد الطريق هذه. هذه الخدمة ديال الحلوف هذه. يلا let's go اخوان، خصنا نهبطو دابا. الحمد لله راه حققنا الحلم ديالنا، انا نطلعوا لهاد القمه هادي. ديما كنقول غنطلع ليها، غنطلع لهاد القمه. اليوم تيسرات القضية وطلعنا ليها. دابا غادي نهبطوا الاخوان. عرفتي ديرها خطوة واحدة، شوف شوف ديرها تقدر تنتهي بك الحياة الى الاسوأ. بقى شاد الطريق اخوان. الخوت نتلاقاو في الهبطه لهيه. تهلاو اخوان. وصلت دابا، هبطت من ديك القمه الجبلية، عرفتي عييت، كنحس براسي عييت، خصني نشرب. ديك الساعة بان لي هنا واحد السنجاب مشى démarra، عرفتي مشى، عرفتي راه كان هنا فاش كان وطلع بحال هكا، طلع من هنا لهنا لهنا، donc فين مشى تعرف كاع فين مشى مسخوط فراغ. ديال هي الشجرة ديال اللوز، شفتوها؟ لا هذه الشجرة ديال شي حاجة، هذه ماشي ديال اللوز. اخوان ها واحد الحفرة، واحد البير، شوف شوف ناشف، هذا ناشف من الماء، ما فيه كاع الماء. واش ديور هنا شفتو؟ هاد المشيش ما عرفتش كيدير هنا بوحدو. شو الواد قداش هادو كامل الواد. راه واحد الدار تماك مهجورة، بانت لكم؟ ولكن ساكنين فيها الناس كاع هاد المنطقة هادي مسكونة. المشيش مشى هرب، هرب مسكين. اخوان واقيلا غنقول لكم تهلاو، وتنتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تنساش دير معاك واحد like، subscribe، شي commentaire يكون زوين، و partager الفيديو مع صحابك. ونتمناو يعجبكم هذا الفيديو هذا.